48 قطارا جديدا لخدمات القرب والتنقل الجوي. تشكل هذه المشاريع المهيكلة المستجيبة للرهانات المستقبلية. لكنني أفهم تماما أن أخي الجزائري لا يستطيع فهم معنى السلامة الإقليمية بشكل كامل، لأن بلده بالكاد عمره 62 سنة. المغرب له تاريخ يمتد لقرون. المغرب دولة عريقة تعود لقرون. كانت للدولة المغربية سفراء في المحاكم الأوروبية. ملخص: في القرنين الخامس والسادس عشر أين كانت الجزائر؟ لم تكن موجودة. لذا فإن السلامة الإقليمية تعتبر مقدسة جدا للدول التي تمتلك تاريخا وحضارة وثقافة غنية. لكن الدول التي ولدت في الستينيات والسبعينات نتيجة أحداث تاريخية معقدة لا يمكنها فهم ذلك. المغرب بكل إمكاناته سيكون جاهزا وطموحا لتنظيم كأس أفريقيا. النتيجة ما بغيتوش تقولوها، زعما هادو شنو وقع لكم الإخوان الجزائريين؟ أليس فيكم رجل رشيد؟ أنا كنتكلم مع القيادات اللي كتتخذ بحال هذه القرارات، هذا الرعونة بزاف. أنا نقول لكم بصراحة، إذا كان عندكم هذا هو المنطق باش كتحكموا الجزائر، داك الشيء ما غتنجحوش في المستقبل. المغرب يا ترى شو هو وشو علاقة نيجيريا بالموضوع؟ خلونا نشوف. من يوم اللي ابتدى الغزو الروسي لأوكرانيا واستخدام موسكو لسلاح الطاقة علشان تضغط على أوروبا، توجهت أنظار الاتحاد الأوروبي لأسواق الغاز الإفريقية، ومنها الغاز النيجيري، وهو ثاني أكبر مورد للغاز في أفريقيا. بس علشان يوصل لأوروبا محتاج يمر عن طريق أنبوبين مقترحين. الأول عابر للصحراء من نيجيريا ويمر بالنيجر والجزائر ومنها لأوروبا، والثاني من نيجيري ويعبر 12 بلد في غرب أفريقيا ويوصل للمغرب ثم أوروبا. لكن واضح أن المغرب بتفوز، لأن وزير النفط النيجيري أعلن أن بلده تدور عن مصادر لتمويل هذا المشروع العملاق مع المغرب. كيفرق ما بين شنو هي دولة وشنو هي ميليشيا، شنو هو عالم وشنو هي خرقة، شنو هو هذه هي اللي كتسنى الناس من دولة لا بغات تكون عندها المصداقية. المغرب غادي يستمر يتعامل مع هاد البهرجه وهاد الصخب بنفس الطريقه، اللي هي اولا يزيد يعزل جنوب افريقيا في هذه المواقف. يعني